جا الضابط انتبه. يلا سوي تعداد. ظهر علي. نعم. عمران طالب. نعم. رزاق سعد. نعم. وقف وقف وقف، قلت لك مو رزاق ترى زينة. يا سيدي انا رزاق بس انا بريء. انتم كلكم بريئين. انت انا جايبك من الحرام الجامعي. العينتين هنا ملاك رحمه، جراح اختصاص بالقراصه 111. انتم كلكم طيبين، نعزل المركز ونفتح جمعية خيرية. لكم انا كامل مفيد الوحش، اليوم افرش وجوهكم فرش. لك اليوم خفارتي اتونس عليكم. اليوم اسويكم فيلم رعب. عندكم بوتينات؟ ليش سيدي؟ اليوم اركبكم. انتم ما تصير لكم شارة الا متكم بالخفاره. بالك انا خفارتي معروفة، نظام سلام التزام، ماكو مخالفات ماكو مواجهات الا اذا التزمتوا بنظامي، وانا نظامي كلش معروف. العلاقة الطب بلا مواجهة ب50 دولار، المواجهة هنا يم الباب 100 دولار، المواجهة تروح تقعد ويا قرايبك بالنظاره 200 دولار، تنطيني 300 دولار المواجهة بغرفه ضابط خفر ومشروبكم علي. التليفونات، التليفون القديم 50 دولار وتظل تنجر للصبح. تليفون ابو الكاميرا smart 100,000. تشكني بالخضرة انطيك ال password مال الانترنت ويا 3 جيجا تحميل، ويتشات، واتساب، فايبر، يوتيوب للصبح. تصير لوتي وتنطي ال password لصاحبك، انا اعرف كم تليفون مكنك عدل وقبل وين للانفرادي. سيدي بيها مجال يجيبون لنا بيلزل لفات صاج. لك بابا هو توقيف لو صاج الريف. لك ليش ما تروح تقعد بمكاني وتتفرج على الدوري الاسباني؟ قشمر! لك هي هاي شوارب لو دراجة هارلي. بس اذا شكيتني بالخشنات افرش لك بغرفتي تبات. وبما انه انتم خوش ولد وقفتوا ساكتين وحبابين وتسمعون الكلام، انا راح اسوي لكم فقره ترفيهية. اعلك. عافية؟ ايه روح روح كتف. اثبت وجودك. شعر شعر اقطع.